اهلا بنتي، كيفاش خرجتي من اختبار ال physique؟ قولي لنا رايك فيه. الحمد لله، كان اختبار في متناول الجميع، تمارين سهلة، معطيات موجودة في متناول التلميذ المتوسط والضعيف، أي واحد يعني في قادر كل يجيب. فئات، كل نعم، فئات. كل فئات التلاميذ، الحمد ما شاء لله. الله ما شاء الله. واش اخترتي انت، الموضوع الاول ولا الثاني بنتي؟ أنا اخترت الموضوع الثاني parce que كان فيه وحدة النووي اللي هي وحدة سهلة مقارنة بالوحدات اللي طاحوا في الموضوع الأول. ما شاء الله. صافي، الموضوع الثاني اللي خدمتي فيه، صبتي فيه سندات، زودوكم بعض السندات وبعض الحمد لله، زودونا بسندات كافية باش تحلي التمرين. باش تحلية. آه. وما تحلي هذا النوع تاع التمارين بنتي بهذه المعطيات هذه؟ هي دارونا أفكار جديدة، زوج أفكار، بصح أفكار تقدري تكتشفيها. كان عندك اطلاع عليهم نوعا ما هكذا ولا كان عندك؟ لا، كان عندي اطلاع على بعض القوانين بصح ما حليتش بزاف تمارين فيها. يعني ورغم ذلك يعني ما لقيتيش صعوبة؟ ماشي، ما كاش صعوبة كبيرة. الحمد لله. شعبة علوم تجريبية بنتي؟ نعم، علوم تجريبية. جوزتي هذه المرة مع الاحرار؟ نعم، مع الأحرار، باش يكون عندي الوقت نقرا في la fac و إيه صافي، هذا deuxième bac. deuxième. الله يبارك، ما شاء الله بنتي. ولا غير حنا نشجعوا الفتياتنا ولادنا اللي يطلبوا العلم، لان العلم كما يقولوا من المهدي الى اللحدي. يعني ولا غير بارك الله فيك وبالنجاح ان شاء الله وبالتوفيق ان شاء الله. المعدل اللي كي حباته اكثر ان شاء الله يكون كيما راكي حابة المعدل، هكا تديري تخصص اخر اللي راكي حباته. بالتوفيق وشكرا لك بنيتي. إن شاء الله.